بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم اخواتي اخواتي، كي راكم دايرين؟ توحشكم بزاف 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 بزاف. راني درت لكم هذا الفيديو غادي نشرح لكم على الغياب على القناة لمدة عامين. نعم عامين كاني درت فيها يعني حاجة كبيرة، mais الحمد لله. انا السبب الغياب اللي غبت على القناة كان لاسباب، يعني في الاسباب شخصية، منها المرض. كنت مريضه والله ما كنت نقدر، ça y est كي شغل مانيش عارفه من عند ربي، مانيش عارفه من عند العبد. الحمد لله، لا كان من عند ربي نقولوا الحمد لله، ولا كان من عند العبد نقولوا ولا الانسان حسبي الله ونعم الوكيل. ثاني شيء كانت عندي التربية ثانية، راكم عارفين باللي على بالكم باللي عندي توأم، راكم عارفين القراية الدراسة بسلامتهم. المهم الله يبارك فيهم ويحفظهم لنا. يعني ثاني ضغوطات، عييت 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 بزاف، mais الحمد لله راني وليت لكم ان شاء الله، والعودة بقوة هذه الخطرة، العودة بقوة بقوة عن وصفات وتدابير ام التوأم. حباباتي اخواتاتي اللي راكم تشوفوا فيا، اللي ما على بالكمش بيا، راني حليت قناتي. شوفوا راني حليت القناة، شوفي اللي باغي يوصل لحاجة نقسم لكم بالله ما ييأس، طيحه ونوضه طيحه ونوضه حتى يوصل للهدف تاعه. نقسم لكم بالله وراني نحلف، عاد normalement كاع ما نحلفش، راكم عارفينها. عمركم ما تخلوا الطاقة السلبية تتغلب عليكم، عمركم. انا كنت كيما نهار كنت غير كارهه ندير كلش، mais عندي حاجة متقلتني مانيش عارفه. ومع هاد القناة زدت كاع تقلت. كنت نهار في ال début من حليتها كنت ما شاء الله، لكن مانيش عارف عييت. الحمد لله قلت لكم واحد كيبغي يوصل للهدف تاعه ماشي يعيا في الضرب الاولى، هذه هي الحياة. الا قطيحي وتنوضي وتطيحي ماشي تلقيها واجدة. إلي كيما نهار في اي مجال اللي باغي يحقق الهدف تاعه يليق يطيح وينوض، يليق يسوفري، ماشي يلقاها حاجة واجدة. surtout حاجة تاع الحلال، حاجة تاع الحلال ياكي باش توصلي المبتغى يليق تتعبي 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 باش توصلي. والحمد لله الحمد لله والشكر لله، مادام رانا بصحاحينا ومادام ربي عطينا القوة وعطينا الصحة وعطينا الصبر وعطينا نصلوا في الليل نقوموا في الليل نذكروا، الحمد لله. عطينا كما قالت لكم الله يذكرها بخير، عطينا العينين عطينا الرجلين، الحمد لله الحمد لله والحمد لله. المهم هذه هي اخواتاتي، انا درت لكم هذا الفيديو توضيحي باش تقولوا وصف، باش تقولوا ام التوأم راها حلت القناة تاعها. بزاف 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 كي كنت نخرج هكا ونتلاقى مع اي وحده جارتي سواء صاحبتي اي وحده تقول لي علاه ام التوأم علاه حبستي القناة، يليق تعاودي تولي علاه. نقول لهم يا صيعيت وكرهت. خير ان شاء الله، بالك ربي ان شاء الله ما حصيناش كاع ربي شاه داير لي في هذه القناة. انا راني عاولت وليت نحلها كيما مدار ياك راها عاد صغيرة، راه عاد رانا مع المبتدئين، وانا قناتي غير تاع زوايليه، ما راني تاع بريستيج، ما راني تاع حطات، ما راني تاع همات، ما راني تاع فلوغات. انا اللي نطيبه نديرها مع خواتاتي. استفدتوا الا تستافدوا مني ماشي استفدتوا من عجبتكم الوصفات تاعي وروحوا طبقوها. وانا غادي نعطيكم وصفات من قلبي، نحوس ال recherche ماشي غير من راسي نجيب واحد ما يكذبش، ال recherche نشوف منا ندخل منا ونعطي لوالدنا اخواتاتي وبناتي وصفات يعني اقتصادية اللي توالم مع هذا الوقت، مع كلشي راه النار كلشي راه زادوا فيه، الحمد لله على كل حال. المهم هذه هي اخواتاتي، هذه هي الظروف تاعي اللي قلت لكم خلتني نحبس القناة لمدة عامين. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله فيها خيره، قال لك في كل تاخيره خيره، بالك ربي تاني راه دايرني نعاود نرجع ونرجع الخطرة بالقوة وتطلع قناتنا ان شاء الله. هذه تما قناتكم، هذه تما ماشي غير قناتي وحدي، هذه قناتكم تاني توما، والحمد لله. المهم راني درت لكم هذا الفيديو توضيحي ان شاء الله، نتمنى ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله تدخلوا القناة. غادي ندير فيديوهات ان شاء الله على الطبخ، هي toujours انا المحتوى تاع القناة تاعي هو الطبخ، و des fois ندير هكا ندير تدابير ولا المهم كيما هاك. هذه هي خواتاتي، ونتمنى ان شاء الله ان شاء الله تكتبوا لي ديروا لي des commentaires شابين وتعلقوا لي كيما مداري des commentaires، معليش ايجابيين سلبيين راني قابله. هذه هي اختي وهذا هما خواتاتي. المهم نتمنى ان شاء الله، نتمنى لكم الصحة ان شاء الله، واللي في خاطره اي حاجة ربي يحققها لها ان شاء الله. اللي مازال كاع ما ولدت ان شاء الله ربي يعمر حجرها، اللي ما تزوجت ان شاء الله يا ربي يا ربي ان شاء الله هاد الايامات ولا هاد الشهور ان شاء الله يفرحها ان شاء الله، واللي مغبون الله يفك غبيته. وهذه هي كاع الناس راهم غبنا والحمد لله، ما كاش لقاها واجدة، ويليق الواحد يكافح ويجاهد باش يوصل للهدف تاعه. الحمد لله هذه هي. المهم خواتاتي نخليكم بخير على خير.